الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شان، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفوته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وعلى صحبه وأزواجه أفضل صلاة وأزكى تسليم. أيها الحضور الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسأل الله الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في ظل عرشه في مستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بداية تقدم بجزيل الشكر والتقدير لمركز الدعوة بمدينة أبها على الجهود الكبيرة التي يقوم بها، كما أشكر جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات على تنظيمها لهذا اللقاء، وأشكر لفضيلة إمام الجامع الشيخ خالد جزاه الله خيرا، جامع الشبلان، إمام جامع الشبلان، على الجهود وعلى الحرص. وأسأل الله لي ولكم أيها الحضور الكرام التوفيق والسداد، وأن يوفقنا لكل خير. هذه المحاضرة في ظني أنها من المحاضرات الهامة جدا. ولماذا؟ لأنها تتكلم عن تحصين الشباب من الأفكار الهدامة، وحينما نتحدث عن هذا الموضوع فلا بد أن نتطرق إلى نعمة الأبناء، فإن نعمة الأبناء من أعظم نعم الله سبحانه وتعالى على عباده، وهي نعمة تستحق الشكر، شكر المنعم الواهب سبحانه وتعالى، كما قال الله عز وجل: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. إن الشباب هم وقود الأمة في حاضرها وأملها في مستقبلها. يقول الله عز وجل ممتنا على بني إسرائيل: وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. هذه نعمة من نعم الله عز وجل، ولذا ينبغي المحافظة على الأبناء، أن نحافظ عليهم كما قال الله عز وجل في العناية برعايتهم، وهو واجب شرعي. ولذلك حينما نتكلم عن تحصين الشباب فإن نتكلم عن الواجب الشرعي تجاه الأبناء، وليس فقط لجانب الأفكار، للجانب هذا الجانب الفكري. يقول الله في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يأمرون. وحديث ابن عمر حديث صحيح وحديث واضح، يقول رضي الله عنه فيما سمع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. فكلكم راع، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع ومسؤول عن رعيته. والحديث متفق عليه. في هذا دلالة واضحة على أهمية العناية بالأبناء، على أهمية العناية بفلذات الأكباد. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. المحافظة على الأبناء أيها الإخوة أمر ذو بال، خاصة في هذه الأيام. هذه الأيام أيام فتن ومحن اختلط فيها الحابل بالنابل، فسدت بعض المفاهيم عند كثير من شبابنا وأبنائنا، امتلأت العقول بلوثات فكرية أضرت بالعقيدة، أضرت بالسلوك، أضرت بالإنسان، أضرت بالتفكير الصحيح، أضرت بالمستقبل. ولذلك شطت أفهام بأصحابها عن الجادة وعن سواء السبيل. ولذلك وجدنا أيها الإخوة هناك من يشق عصا الطاعة، وهناك من يفرق جماعة المسلمين، وهناك من يأتي بالعنف، وهناك من يأتي بالأفكار الشاذة، وهناك من يأتي ببعض الأمور الخاطئة. ولذلك
الله عز وجل حذرنا من هذا كله، فقال سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ما هو حبل الله؟ حبل الله المتين سبحانه وتعالى هو كتاب الله وسنة رسوله، مفهوم سلف هذه الأمة. كتاب الله سبحانه وتعالى حينما لا يكفي للإنسان فقط أنه يقرأ هذا الكتاب، بل ينبغي عليه مع قراءته أن يتمعن هذا الكتاب ويتدبر هذا الكتاب، فإن ذلك فيه من النعم الكثيرة. ولذلك من أسباب امتلاء العقول بلوثات فكرية أضرت بعقيدتنا وأضرت بسلوك بعض أبنائنا هو ماذا؟ هو حينما ابتعدوا عن كتاب الله وعن سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم بمفهوم سلف الأمة. صار بعض الناس هداهم الله يفكر بتفكيره وليس بتفكير سلف الأمة، يفكر بمنطقه ويقول: والذي أراه ولا الذي يراه من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتغيرت البوصلة وتغيرت كثير من الأمور، وبالتالي أخطأ كثير من الناس في مفهوم في قراءتهم لكتاب الله أو لسنة رسول الله عز وجل. يقول الله في ذلك: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. من هؤلاء الذين يسيرون؟ هم الذين يسيرون على كتاب الله. الله أكبر. جاء دين محمد وكتابه أقوى وأقوى مقيلا، لا تذكر الكتب السوالف فعنده طلع الصباح فأطفئ القنديل. لن نستطيع أيها الإخوة أن نحافظ على الأبناء إلا بالمحافظة على ما هم فيه من نعم عظيمة: نعمة الأمن، نعمة الإيمان. هذه نعم كبيرة، ومن أهمها نعمة الأمن الذي نعيشه في بلادنا المباركة. وأشير أيها الإخوة إلى أهمية التمسك بهذه النعمة من خلال التمسك بالدين القويم وتأدية أركانه على أكمل وجه، كما قال شيخنا الشيخ صالح الفوزان حفظه الله ورعاه. أيها الإخوة، يقول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. لا تستطيع أن تقوم بأي عمل من أعمال في أي مكان ما لم يكن هناك هذا الأمن الذي الله سبحانه وتعالى من الله به على أهل قريش وعلى من جاء بعدهم. قال الله عز وجل: لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إنه من المؤسف حقا أن يتولى كبر هذه الأفعال التي شتتت الأذهان أناس من بني جلدتنا يتكلمون بألسنتنا يسوغون هذه الأعمال بأفكار مضللة خارجة عن منهج أهل السنة والجماعة ليقعوا في أتون فتنته الشباب الأغراب. هذا ماذا يستدعي؟ يستدعي منا دور كبير، يستدعي من المجتمع بشتى طبقاته وفئاته لعلاج هذه الظاهرة وحماية الشباب منها. ومن ذلك أيها الإخوة تربيتهم على المنهج الحق. لا بد أن أقول أن هؤلاء الشباب الذين غرر بهم وضاعت بعض أفكارهم إنما هم قلة في مجتمعاتنا. الأكثر ولله الحمد إنما هم يسيرون على طريق صحيح، يسيرون على طريق صحيح ولله الحمد. ونحن نجد آثارهم العلمية والتعليمية والدينية والمجتمعية والخيرية ولله الحمد والمنة، ويحققون إنجازات كبيرة على كافة الأصعدة، وهذا توفيق من الله سبحانه وتعالى. ولكن حينما نتكلم عن هؤلاء القلة لا شك أن لهم تأثير في ذلك الأمر، وهذا يستدعي منا أيها الإخوة دور كبير. لما هذا الدور الكبير؟ لإيجاد هذا المنهج الحق وهو منهج الوسطية والاعتدال، فلا إفراط ولا تفريط، لا غلو ولا جفاء. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، كما قال صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، والحديث متفق عليه. ولا تخفى أيها الإخوة علينا جميعا أن مرحلة الشباب تعتبر من أهم المراحل بالنسبة لحياة أي أمة من الأمم، ومجتمعنا والله الحمد أغلبه شباب. أكثر من 70% تقريبا من أبناء هذه البلاد المباركة إنما هم من الشباب، ولذا ينبغي أن تطرح مثل هذه الموضوعات والاهتمام بها والعناية بها حتى يحقق بإذن الله عز وجل الخير. دعوني أسأل سؤال: تحسين الشباب والناشئة مسؤولية من بعد هذه المقدمة؟ مسؤولية من؟ هل هي المدرسة؟
هل هو المسجد؟ هل هو الإعلام؟ هل هو البيت؟ هل من البيت الأم أو الأب؟ من المسؤول أيها الإخوة عن تحصين الشباب والنشأ؟ مسؤولية من؟ نعرف أن هناك عدد من الأجوبة ممكن تقولوها، لكنني أختصر ذلك. في الحقيقة هي مسؤولية مشتركة. يقول الشيخ صالح بن فوزان حفظه الله ورعاه عضو هيئة كبار العلماء، يقول إن أهمية الدور الذي يقوم به المجتمع من خلال استشعاره المسؤوليات والأدوار التي تسهم في حفظ الأمن واستقراره. ويشدد معالي الشيخ على أهمية ووجوبية أن يكون كل فرد من أفراد المجتمع، ما قال رجال الأمن، ولم يقل فقط المدرسة، ولم يقل الإعلام، ولم يقل البيت، قال كل فرد من أفراد المجتمع إنما هو رجل أمن، يسهم في الحفاظ على أمن الوطن، يسهم في الحفاظ على تحصين الشباب والتبليغ عمن يتخذ الفكر الضال مطية له يستخدمها في تنفيذ أجندات من شأن خرق وحدة هذه البلاد المباركة. حفظ الله شيخنا وبارك في جهده. إذن أيها الإخوة، يعد تحصين الشباب من الأفكار الهدامة، معنى ذلك أن هي مسؤولية تقع على عاتق الأسرة والمؤسسات التربوية، وكذلك الجانب الإعلامي، وكذلك المجتمع. كل تتطلب هذه المهمة الجليلة جهد، ويتم هذا الجهد بتضافر الجميع من جميع الأطراف، كل في عمله، كل بطريقته، كل بفكره، لضمان مستقبل واعد لأجيال القادمة. يعني الآباء سنتحدث عنهم، الأسرة سنتحدث عنها، المجتمع سنتحدث عنه، لكن نحن نتكلم الآن. ينبغي كل واحد منا الآن في المسجد ما شاء الله هذا العدد المبارك، كل واحد من هؤلاء وكل من يسمعنا عبر الأثير أن عليه مسؤولية المحافظة على الأبناء والمحافظة على الوطن. لا تقول هذه ليست مهمتي، هذه مهمة رجل الأمن، أو هذه مهمة يعني المعلم، أو هذه مهمة الإعلامي، أو هذه مهمة اللاعب، أو هذه مهمة الأب، أو هذه لا. إذا كان كل واحد منا يقول ويتخلى عن هذه المسؤولية، تأكد أن تضيع المجتمعات. لكن إذا تضافرت الأمور وكل في طريقة، يقول صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بماذا؟ غير بيده، إن لم تستطع فبلسانك، فإن لم تستطع فبقلبك، وذلك أضعف الإيمان. اللهم إن هذا منكر وإنا له لناكرون. وبالتالي تصل إلى ماذا؟ توصل بذلك النتيجة. يكفي اليوم ولله الحمد أن وسائل أنك توصل الخبر إلى أي جهة من جهات الدولة، إنما ذلك متاح ولله الحمد والمنة، وهذا يعد. أيضا أيها الإخوة، تعد طاعة ولاة الأمر واجبا شرعيا يساهم في تحقيق استقرار المجتمع ونظامه. لا بد أن يتربى الناشئة على ذلك، وهذا في حماية الشباب من الأفكار الهدامة التي تهدد إيمانهم وكذلك غيرهم. تشكل أيضا الأفكار الهدامة طبعا لا شك خطرا كبيرا على الشباب، وتغريهم بأفكار متعددة. أيضا أيها الإخوة، نبذ الجماعات، نبذ الفرق التي تخالف منهج الإسلام الصحيح، إنما هو واجب شرعي ونصيحة نبوية. لذلك ينبغي أن ندرك أن التحزبات وأن الجماعات وأن الفرق التي تخالف منهج الإسلام، وأنه ما ذكره ولاة أمورنا وصرح به في ذلك، إنما هذا ينبغي على الشباب أن يدرك بتفصيل الأسماء. يبدأ الإنسان أن هذه إنما هي أخطاء، وينبغي الإنسان أنه يبتعد عنها بل يحذر منها. وينبغي أن يكون للمجتمع ولله الحمد أن يكون المجتمع وعيا كافيا في ذلك. فالوحدة والتآلف بين المسلمين هما أساس قوة الأمة، هما أساس القدرة على تحقيق الخير. ويجب على الشباب أن يتواصل دائما أيضا مع العلماء، وكذلك مع المشايخ، العلماء والمشايخ الموثوقين للحصول على الإرشاد والتوجيه. في بلادنا ولله الحمد توجد عندنا هيئة كبار العلماء، هيئة معتبرة، لها وزنها، لها مكانتها، لها أثرها، لها ثقتها. العالم الإسلامي كله يثق فيها وينظر إليها، بل هي مكان قدوة واحترام للجميع. فينبغي للإنسان أن يدرك ذلك الأمر. طيب يا أخوة، لو قلنا ماذا نقصد بالأفكار الهدامة؟ دعوني أتكلم من 3 أمور. الأفكار الهدامة
هي إما معتقدات أو ممارسات. أما معتقد يعتقده الإنسان أو ممارسة. ما هي هذه المعتقدات؟ نشر الكراهية، نشر العنف، نشر مفهوم الجماعات من خلال الترويج، إما الأيديولوجيات متطرفة تدعو إلى إيذاء الآخرين أو تدمير الممتلكات. أيضا من مفهوم الأفكار الهدامة سواء معتقدات أو ممارسات تقويض القيم الأخلاقية من خلال التشكيك في المبادئ الإنسانية الأساسية، مثل التسامح، مثل الاحترام، مثل العدالة. أيضا زعزعة الاستقرار المجتمعي إنما هو من الأفكار الهدامة من خلال نشر الفتنة والخلافات بين أفراد المجتمع. هل هناك خصائص لهذه الأفكار الهدامة؟ نعم، ولا بد أن يتعرف عليها خاصة المربون. من ذلك التطرف، تميل هذه الأفكار إلى التطرف في معتقداتها وكذلك في ممارستها. التشويه، غالبا ما تشوه هذه الأفكار الحقائق وتقدم معلومات مضللة. التحريض، تسعى هذه الأفكار إلى تحريض الناس على العنف، على الكراهية. أيضا التسلط، تحاول هذه الأفكار فرض معتقداتها على الآخرين دون قبول الرأي الآخر، وبالتالي هذه كلها من خصائصها. هل أيها الإخوة لها مخاطر؟ لا شك أن مخاطرها عظيم، مخاطرها على الإيمان، مخاطرها على العقيدة، مخاطرها على السلوك، مخاطرها على المجتمع، مخاطرها على أشياء كثيرة. مخاطرها أيضا أيها الإخوة في أن ينشأ عندك جيل إنما هو يحب العنف ويحب كذلك الإرهاب، وهذا خطر كبير على الأفراد والمجتمعات. نعم أيها الإخوة، تدفع هذه الأفكار الهدامة تدفع الناس إلى اللجوء إلى هذا العنف والإرهاب. ولذلك كلما تربى الأبناء على الود وعلى التقارب وعلى التآلف وعلى حل الأمور فإنما ذلك كان فيه من الخير العظيم. الاضطرابات الاجتماعية هي من مخاطر الأفكار. لماذا أيها الإخوة تشاهدون وتلاحظون أنه يوجد هناك إشكالا كبيرا في موضوع مثلا العلاقات الزوجية؟ لماذا نسبة الطلاق تزداد؟ ما هو السبب؟ من أبرز الأسباب هي الاضطرابات الاجتماعية. لماذا؟ لأن هناك أفكارا هدامة دخلت بين الزوجين وبالتالي سببت إلى هذه الإشكال التي نلاحظها. تعلمون أيها الإخوة أنه يوجد في بعض المناطق عندنا أنه أكثر من 40% نسبة الطلاق في المجتمع. تتكلم عن بعض المجتمعات من بين 20 إلى تقريبا 40-45%. ما هي الأسباب؟ إنما هناك بعض الأفكار في السلوكيات والمعتقدات بين الأزواج هي التي سببت مثل هذه الاضطرابات الاجتماعية التي سببت زعزعة الاستقرار المجتمعي ونشر الفتنة وكذلك الخلافات بين الأزواج، تدمير القيم الأخلاقية. اليوم لماذا كثير من الجهات تعاني من الناس الذين يتعاطون المخدرات؟ قبل المخدرات التدخين، أليس من السلوكيات الخاطئة؟ حتى المدخن يعرف ذلك أنها من السلوكيات الخاطئة. تعلم أنه 27% من أبنائنا الذين يشربون الدخان في المرحلة الثانوية أول مرة شربوها متى؟ في المرحلة الابتدائية. ما الذي جعل أن يسري هذا الموضوع؟ حب التدخين لأطفال صغار في السن لم يبلغوا الحلم، إنما هم يتعاطون التدخين ويفعلون هذا الفعل وهذا التصرف. ما هو السبب؟ إنما هي أفكار، هذه الأفكار الهدامة التي أوصلت إلى سلوكيات خاطئة، وبالتالي صار يظن أن الحق باطلا والباطل حق. كما قال علي رضي الله عنه: إن من الناس لا يعرفون من الإسلام إلا اسمه، ولا من المصحف إلا رسمه، همهم بطونهم وقبلتهم نساؤهم، إذا رأوك حسدوك وإذا تواريت عنهم اغتابوك. السنة عندهم بدعة والبدعة عندهم سنة، لا يصلون إلا في رمضان وقد لا يصلون. وبالتالي هنا وقع الخطأ والخلل عند هؤلاء الصغار. لما نجد أيها الإخوة أن صارت التدخين إنما هي بوابة أعزكم الله للمخدرات؟ السبب في ذلك التطور الفكري الخاطئ الذي يكون عند من؟ عند بعض الأبناء هداهم الله. فهذه تدمر القيم وتدمر الأخلاق، ولا شك أن تدمير القيم والأخلاق التي هي تنظم حياة المجتمع وتحافظ على تماسكه. ألم نلاحظ أيها الإخوة اليوم أن بعض التصرفات أنه من الأبناء أنه يأتي في المجلس ولا يسلم على أبيه ولا يسلم على الكبير،
يأتي ويجلس يمكن في وسط المجلس ما يحترم الكبير ولا الصغير في ذلك الأمر. لماذا تغيرت بعض هذه السلوكيات؟ تغيرت لأنه وجدت بعض الأفكار الخاطئة التي وصلت عند أمثال هؤلاء، وبالتالي تشبعوها فصارت بالنسبة لهم عقيدة يتشربونها، لم يتم تنبيههم ولا تعويدهم أو تحسين من وضعهم، وبالتالي وصلوا إلى ذلك. من مخاطر الأفكار الهدامة أيها الإخوة التأثير السلبي على الشباب. صار هناك تأثيرا سلبيا على تفكير الشباب، على سلوكهم، على انحراف مسارهم نحو عدد من الأمور. ولذلك أهمية التصدي لهذه الأفكار، فالتصدي للأفكار الهدامة إنما هو ضروري لحماية الأفراد وحماية المجتمعات من مخاطرها، ويجب على الجميع الأطراف بما في ذلك الأسرة والمؤسسة التربوية والمجتمع والإعلام والجميع العمل معا لمكافحة مثل هذه الأفكار ونشر القيم الإيجابية والتسامح وكذلك الاحترام. هل هناك أهمية لموضوع التحصين؟ نعم. دعوني أجملها أيها الإخوة في 3 أمور. إذا نريد حماية لمستقبل الوطن ومستقبل الأمة فعلينا بالعناية بالصغار، ثم بعد ذلك الشباب نحصنهم. ولذلك لو لاحظت أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتنى عناية كبيرة بالصغار. يمر على أخو أنس بن مالك: يا أبا عمير ما فعل النغير؟ وتأتي أمامة بنت زينب فتبكي مع النبي صلى الله عليه وسلم، فيأخذها ويضعها على عاتق صلى الله عليه وسلم ويذهب معها إلى المسجد وتقام الصلاة ويصلي، والنبي صلى الله عليه وسلم وهو ماسكها صلى الله عليه وآله وسلم. يأتي الحسن والحسين فيلعبان بالنبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فينتظر حتى ما ينتهي ثم أن يقوم وهو في عبادته وفي صلاته صلى الله عليه وسلم. يأتي للحسن إلى بيته ثم أن يضمه ويشمه ويقبله ويقول اللهم إني أحبه، ويلاعبه النبي صلى الله عليه وسلم. اهتم. ولذلك أيضا اهتم النبي صلى الله عليه وسلم بالمرحلة الأخرى أيضا بالشباب، فكان يعتني بأسامة. ولذلك لما جاء الصحابة يعترضون أو يتكلمون عن النبي صلى الله عليه وسلم في قيادة أسامة بن زيد قال دعوه فإنه خليق بالأمارة، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. كل ذلك أيها الأحبة الأكارم إنما هو ماذا؟ حفاظا لهؤلاء الشباب وتهيئة لهم والعناية بهم. فمخاطر عدم تحصين الشباب يؤدي إلى ماذا؟ يؤدي إلى الانجراف. كنت أتكلم عن أهمية تحصين الشباب، فأهمية تحصين الشباب في حماية مستقبل الأمة، وحماية المستقبل لا يأتي إلا من العناية بهم. أيضا صون القيم من أهمية التحصين، صون القيم الإنسانية والأفكار الهدامة التي تهدد القيم. وأيضا أي تنمية مستدامة إذا أردت أنها تزيد وأنها تكون كلها من الرقي والعطاء والعمل، فينبغي أن يكون هناك اهتماما كبيرا بالشباب. هل يوجد هناك انحراف؟ نعم. هل يوجد هناك مخاطر؟ نعم. يكفي من المخاطر في الانجراف نحو التطرف الذي عانى به العالم الإسلامي كله. يكفي من مخاطر عدم تحصين الشباب هو تدمير القيم الأخلاقية. يكفي أيضا أيها الإخوة من مخاطر عدم تحصين الشباب هو انتشار العنف والكراهية في المجتمع الواحد. انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يربي أصحابه بين المهاجرين والأنصار، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم حتى لغير المسلمين، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يستثيرهم، وإنما أراد أن يسيرهم النبي وفق منهج واحد. ولما خالف بنو قريظة الأمر، إنما بنو النضير إنما أخرجهم خارج المدينة صلى الله عليه وآله وسلم. كل ذلك ماذا؟ حرصا على الوطن وحرصا على هذا العمل. من مخاطر عدم تحصين الشباب هو ضعف الشخصية، وبالتالي يكون عندنا عدد من الشباب يفقدون الثقة بأنفسهم والثقة بمجتمعاتهم، وبالتالي يحققون ما يحققون العمل المطلوب في ذلك الأمر. لذا أيها الأحبة ينبغي أن نعزز شخصية الأبناء، أن نغرس فيهم القيم الإيجابية، أن نبني مجتمعا قويا من خلال معرفة الشباب وضمان مستقبل أفضل للأجيال القادمة حتى نحقق ذلك الأمر. هذه المقدمات تحتاج منا إلى استراتيجيات في تحصين الشباب. فما هي أبرز الاستراتيجيات لتحصين الشباب حتى نحصن الشباب من أفكار هدامة؟
لابد ندرك أن هذا يحتاج منا جميعا إلى جهد متضافر من جميع الأطراف. وقد ذكرت في المقدمة، وأعتقد الجميع يتفق، أنه أهمية التحصيل ليس من فرد ولا من جهة ولا من دولة دون غيرها. ولذلك ينبغي أن المجتمع كله يجتمع مع دولته ومع ولاة أمره وعلمائه حتى يحققون بإذن الله عز وجل هذا النجاح الذي يجب أن نحرص عليه جميعا في أمورنا كلها. فالأجيال القادمة أيها الإخوة والله إنها في حاجة لبريق من الأمل حتى لا تضيع في مستنقعات مليئة بالأفكار الهدامة، حتى نمكنهم من الانطلاق نحو مستقبل واضح ولمعالم واضح المعالم، كي لا نترك غيرنا يرسم طرق ويشوه هوية الإسلام. لا نسمح للآخرين أنهم هم الذين يرسمون طريق لشبابنا ولأبنائنا، وبالتالي يوجهونهم مثل الريموت كنترول عند البعض، وبالتالي يتجهون شبابنا يمينا ويسارا، إنما ليس من علمائنا ولا كذلك بتوجيه من ولاة أمرنا، ويخدعون في الحقيقة ويتندمون في الأخير على هذا الفعل الذي عمل. ولذلك أيها الإخوة ينبغي علينا أن نعتني بغرس القيم الأخلاقية والدينية، غرس القيم. وأفضل من يغرس القيم الأسرة. الأب الذي يكذب على أبنائه معنى ذلك أدخل فكرا هداما في داخل بيته. الأب الذي يتكلم على زوجته أمام أبنائه معنى ذلك أدخل إشكالا في داخل بيته. الأب الذي لا يذهب إلى الصلاة ويسمع المؤذن معنى ذلك أنه أدخل فكرا هداما في داخل البيت. الأب الذي يتلفظ بألفاظ سيئة معنى ذلك أنه هنا دخل الشر في داخل البيت. ولذلك ينبغي أن تكون غرس القيم. لذلك لابد أن يكون عندنا غرس القيم. يا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان ذا التعليم، تصف الدواء لذي السقام وذي الضنع كيما يصح وأنت عنه سقيم. ابدأ بنفسك وانهها عن غيها، فإذا انتهيت فأنت عنه حكيم. لا تنهى عن خلق وتأتي بمثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. فلا بد أن نغرس القيم الأخلاقية والدينية في أبنائنا. جانب آخر، مبادئ التسامح والاحترام والعدالة. حينما نقول التسامح مع الناس جميعا، ليس معنى ذلك أننا التسامح نفرض على أبنائنا وعيالنا ومستقبلنا أنهم يتشربون الديانات الأخرى طيب أو الأخلاق الأخرى بهذه الحجة، حجة سامح. لا، فرق بين أمرين، بين أن تكون سمحا إذا بعت وسمحا إذا اشتريت. أن تكون سمحا في أخلاقك، في تصرفاتك، في ابتسامتك مع الناس، في علاقاتك مع الآخرين. الابتسامة في وجه أخيك صدقة، الكلمة الطيبة صدقة. يقول صلى الله عليه وسلم: تدرون من أقربكم إلي يوم القيامة؟ أحاسنكم أخلاقا، الموطؤون أكنافا، الذين يألفون يؤلفون. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس مع الكفار، كفار قريش، ومع ذلك يقسون عليه، ولكنه يواجههم بماذا؟ برقة وهدوء. النبي صلى الله عليه وسلم كان يقابل اليهود والنصارى، ومع ذلك وقف النبي صلى الله عليه وسلم يبلغهم دعوة الله سبحانه وتعالى. تسامح ليس معنى ذلك التسامح أنني أبتعد عن ديني أو عن قيمي كما يفهم البعض، يظن أن موضوع التسامح أو حينما تطلق كلمة التعايش معنى ذلك أن نتعايش معهم. لا يا أخي، التعامل الطيب، التعامل الحسن في ذلك الأمر، وهذا معه الاحترام وكذلك العدالة. فهذا فيه تعزيز لثقافة التعايش السلمي بين جميع أفراد المجتمع. نحن مجتمع متعدد، وهذا المجتمع المتعدد يحتاج منا أن يكون عندنا فكر واعي في كيفية التعامل مع الناس. لا أظلمهم ولا أحقرهم ولا أقلل منهم، ولا كذلك من أشكالهم ولا ألوانهم ولا كذلك أسرهم ولا قبائلهم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ويقول الله عز وجل: ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. يعني أنسيتم أيها الإخوة حديث أبو ذر، بلال بن رباح مع أبو ذر لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم؟ جاء أبو ذر مكسور الخاطر وهو ينظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم: ما لك يا بلال؟ قال: إن أبا ذر يعيرني بأمي يا رسول الله. غضب النبي صلى الله عليه وسلم.
اتجه النبي مباشرة عليه الصلاة والسلام: أين أبا ذر؟ أين أبا ذر؟ أين أبا ذر؟ وجيء بأبو ذر، لما وصل قال: إنك امرؤ فيك جاهلية، أتعيره بأمه يا أبا ذر؟ ذاك النبي صلى الله عليه وسلم لا يريد أن يفتت المجتمع، خاصة المجتمعات المسلمة، خاصة المجتمعات التي مترابطة، خاصة المجتمعات التي فيها من الخير العظيم. نحن ولله الحمد مجتمع مبارك تآلفنا فيه على الخير، وقد كان الفضل بعد الله عز وجل للملك عبد العزيز رحمة الله عليه وأسكنه فسيح جنانه، ثم سار بعد ذلك أبناؤه البر حتى هذا العهد المبارك، ونحن معتصبين بالله عز وجل متقاربين متآلفين. ما يجب أن يقلل الإنسان من الآخرين، لا في شكله ولا في لونه ولا في أسرته ولا في قبيلته ولا كذلك في أي نوع من أنواع الحياة التي يعيشها الإنسان، بل ينبغي أن يكون الإنسان محترما بذلك الأمر. فهذا ما ينبغي أن يدركه الإنسان. من الاستراتيجيات المهمة أيها الإخوة هو أن نشجع الحوار والنقاش. اليوم من أسباب الطلاق عدم الحوار والنقاش بين الرجل وزوجته. اليوم من أسباب الإشكالات الموجودة في البيوت بين الآباء والأبناء عدم الحوار والنقاش. الكلام ما قالت حذامي فصدقوها فإن القول ما قالت حذامي. إذا قال الأب الكلمة انتهى كل حاجة، انتهى هذا الكلام. حتى هذا الكلام من قبل من الخطأ أن يكون، ينبغي أن يكون عندنا هناك حوارا. يا أخي الله عز وجل قد حاور الملائكة، الله عز وجل حاور الأنبياء، يا أخي الله عز وجل حاور إبليس. النبي صلى الله عليه وسلم عن الأنبياء كلهم حاوروا أقوامهم، فلماذا لا نحاور أزواجنا؟ لما لا نحاور أبناءنا؟ لما لا نسمع كلامهم؟ اليوم أنت قوي ولا الحمد وعمرك 30 سنة 40 سنة وتسمعون عيالك 50 سنة، لكن بعد 50 الدور ما هو لك، الدور للأبناء، هم الذين يدركون كثير خاصة من معاني الحياة، إنما أنت تزودهم ببعض التنبيهات وبعض الأمور، لكن في الحقيقة هم الآن صاروا أدرى منك وأكثر منك، فلما لا تحاورهم خاصة في بعض الأمور التي تتعلق بالبيت، تتعلق بالأبناء؟ فالحوار والنقاش أيها الإخوة إنما يجب على الأسرة والمؤسسات التربوية أن تشجع الحوار، لأنه مبدأ ديني مجتمعي مهم أن يحرص الإنسان في ذلك الأمر، أن يكون هناك نقاش حتى بين الشباب بعضهم وبعض. والله يا إخوة ما رأيت إشكالا على كثرة ما يمر علي في موضوع الإشكالات الأسرية بين الأزواج وأسباب الطلاق إلا سألته: هل تتحاورون بينكم نقاش؟ قالوا لا، إنما هو النقاش والحوار عقيم، وبالتالي النتيجة الطلاق وشتات الأبناء في كثير من الأمور. نعم أيها الإخوة، هذا هو السبب، عافانا الله وإياكم. أيضا أيها الأحبة الكرام، بعد تعزيز القيم أنه لابد أن نعلم أبناءنا مهارات التفكير بكل أنواعها. نشجعهم على البحث، نشجعهم على المصادر، نشجعهم أنهم يقرؤون يطلعون، ولكن بقراءة مباركة وموجهة توجيها سليما شيئا فشيئا حتى ما يكبروا، وبالتالي هم يعرفون الغث من السمين ويستطيعون يكونوا قادرين على حل مشاكلهم، لأن وجود المهارات هذه سوف تعين على تحصين الأبناء. لماذا؟ ستكون عندهم مهارات في النقاش مع المخالفين، وكذلك الذين تعلمون أن الخوارج فعلوا فعلتهم. من الذي ناقشهم؟ من الذي حاورهم؟ عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس لماذا رشح لحوارهم؟ عالم حبر الأمة، عنده قدرات على محاورة الناس لكثرة ما وفقه الله عز وجل في عديد من الأمور، وبالتالي صار عنده هذه المهارات كلها، جمع بين العلم والعمل، جمع بين العطاء والعمل، وبالتالي صار ابن عباس رضي الله عنه. ولذلك رجع معه عدد كبير من الخوارج، تركوا الخوارج وتركوا ما هم عليه من الخطأ، وعادهم الله سبحانه وتعالى إلى الطريق الصحيح. فتنمية المهارات هذه قضية مهمة في حل المشكلات وفي قضايا التعامل معها، خاصة في داخل الأسرة، تشجيع المشاركة في الأنشطة البناء. اليوم أين أبناؤنا يكونون؟ يسهر الليل كله على ماذا؟ يسهر الليل كله على الجوال. ماذا ينظر في الجوال؟ غالبا أقول غالبا إنما ينظرون، لو على افتراض حسن النية في الأمر،
فإنهم ينظرون إلى بعض المباحات لكنها لا تفيدهم ولا تسني ولا تغني من الجوع، فضلا عن بعض الشباب الذي ينظر إلى المحرمات طوال الليل وطوال النهار وهو بهذه الطريقة. أين الأعمال الآن في الصيف؟ لو سألنا أنفسنا أبناؤنا وأحفادنا أين وجهناهم؟ وين يتعلمون في هذه الفترة؟ عندنا شهر ونصف، ماذا يفعلون؟ ماذا يعملون؟ هل أنا كأب وهل الأمهات أدركوا هذا المعنى وفهموه بطريقة صحيحة حتى يوجهون الأبناء بالشكل الصحيح وبالطريقة الصحيحة؟ فمهم جدا أن ندعم المبادرات الشبابية التي ينبغي للمجتمع أن يهتم بها في نشر القيم الإيجابية ومحاربة الأفكار الهدامة، وكذلك تشجيعهم في الأنشطة البناء وإشراك هؤلاء الأبناء في صنع القرار وفي نشر الوعي من الأفكار الهدامة، وهي نقطة مهمة جدا. ينبغي أن يكون لسنا فقط كالآباء والأمهات بل حتى الأبناء يجب عليهم أن يهتموا بموضوع نشر الوعي بمخاطر الأفكار الهدامة، وأن يكون لهم دور في توعية إخوانهم وأقرانهم بمثل بهذه الأمور. فما أحوجنا أيها الإخوة، ولعلي أعرج على بعض النقاط الأساسية في عملية التحصين. أولا موضوع الأسرة، وإني أناشد كل من يسمعنا أن يعتني عناية كبيرة بأسرته. ترى الآن الأخطار والأخطاء التي تحصل من الأبناء من أين خرجوا؟ من بيوتنا. فلو كان عندنا قدر كافي من التحصين، سواء كانت أفكار، كانت شبه، كانت أفكار يعني من جانب الشبه أو كذلك من جانب الشهوات، فتحصين الشباب من الأفكار الهدامة ينبغي على الآباء توجيه الأبناء، لأن الله عز وجل يقول: وإذا جاءهم أمر من الأمن أذاعوا به، وإذا جاءهم أمر من الأمن أذاعوا به، ولو ردوه للرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. فتحذيرهم من المتعالمين، من المتسرعين، من المتسهلين، من المتجسرين على الفتية، خاصة فيما يتعلق بالأمور العامة ومصير الأمة، ينبغي التحذير. هذه من الأمور التي ينبغي عليهم في العناية بها. أيضا يجب أن يكون هناك دور للمؤسسات التربوية، جميع المؤسسات. لما نقول مؤسسات تربوية ما نقصد فقط التعليم جزء من المؤسسات التربوية، لكن الجمعيات الخيرية التعليمية، المساجد تعتبر دور عبادة، وكذلك أيضا مؤسسات، الخطيب في خطبته، الإمام في إمامته، المعلم في مدرسته، المدير في إدارته، في الشركة، في كل مكان يجب أن تكون هناك دور للمؤسسات التربوية. فلأنها الجامعات والمدارس والمساجد وغيرها إنما هي ركيزة أساسية في عملية تحصين الشباب من الأفكار الهدامة، وتقع على عاتقها أيضا مسؤولية كبيرة في نشر القيم الإيجابية وغرس الفكر النقدي لدى الطلاب وتعزيز قدرتهم على مقاومة الأفكار الهدامة. أيضا مهم جدا أننا ندرك أيها الإخوة أننا نحتاج إلى المجتمع أيضا في تحصين الشباب، أن المجتمع إنما هو ركيزة أساسية في عملية التحصين، يلعب دور هام في نشر القيم، نشر ثقافة التسامح، وكذلك توفير فرص للمشاركة، إشراك الشباب في عملية صنع القرار، مكافحة الفساد بكل أشكاله. يجب على المجتمع أن يكافح الفساد، ولكن يجب أن يكافح الفساد من خلال القنوات الرسمية المتاحة. لماذا؟ لأن ولي الأمر وضع لهذه الأمور، وضع لها تقنين، وواجب طاعة ولي الأمر في ذلك. فينبغي الإنسان لا يتهور في هذا الأمر، إنما يتصل دائما، يتواصل مع الجهات المعنية، وبهذه الطريقة يصل الإنسان إلى سلامة المجتمع. تعزيز أيضا استخدام الجانب الإعلامي. يعني أنا أشوف عندنا عدد من المشاهير مثلا في السنابات. اليوم السناب يعتبر إنما هو عمل اجتماعي كبير وضخم وعليه تأثيرات كبيرة. والله بعض السنابات يا أخوة عدد الذين يتابعون فوق 100 مليون، فوق 100 مليون. بعض الحسابات في الانترنت وغيره فوق 200 مليون 300 مليون. هؤلاء إذا صارت عندهم رسالة هادفة، هذه رسالة سوف ينفع الله البلاد والعباد، سوف
ينظر إلى هذه المشاهدات. مهم جدا أن يكون هناك في تواصل مع أمثال هؤلاء، والتوصية بإيصال مثل هذه الأعمال التي لها دور تأثيري بإذن الله سبحانه وتعالى في تحصين الشباب من الأفكار الهدامة. الجميل جدا يكون هناك دائما في تعاون مشترك. التعاون المشترك إنما هو نعمة من الله سبحانه وتعالى في هذا الأمر. أيضا جانب آخر التدريب. ترى كثير من أبنائنا للأسف أنه نقص، وقد يمكن نبهت على هذا من بعض المهارات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا ورعى الغنم. قالوا: حتى أنت يا رسول الله؟ قال: حتى أنا كنت أرعاها على قاريط كنت أقدمها لأهل قريش، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. فما أجمل أن الإنسان أن يتدرب كما تدرب النبي صلى الله عليه وسلم قبل نبوته على رعاية الغنم، وهكذا كان ديدا جميع الأنبياء، كان هذا هو فعلهم وهذا هو ديدنهم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. العناية بالمرأة. لماذا؟ لأنه أغلب الشباب إنما يسمعون من الأبناء، يسمع من أمه أكثر مما يسمع من أبيه. يمكن يقدر ويفتخر بوالده أمام الناس، لكن في داخل البيت المؤثر الرئيسي إنما هو المرأة. والحمد لله قد رزقنا الله نساء كثيرات فيهم من الخير العظيم والأجر الذي لهم، عندهم قبول وعندهم عطاء وعندهم عمل، وعندنا نماذج كثيرة حقيقة في بلادنا المباركة. ولذا ينبغي الحرص على على تخريج أكبر قدر ممكن من الأخوات الفاهمات المحصنات بكتاب الله وبسنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. ختاما أيها الأحبة الكرام، أهم ما ينبغي أن يقال هو أن نعتصم بحبل الله جميعا، والله عز وجل يأمرنا بذلك. قال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوان وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ثم قال الله سبحانه وتعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. الفرقة تعاسة، الفرقة ضعف، الفرقة ضياع. إنما الاعتصام بالله عز وجل والالتفاف حول ولاة الأمر، الالتفاف والقرب من العلماء الربانيين من هيئة كبار العلماء، القرب من هؤلاء أيها الإخوة إنما يزيد من قوتنا ويزيد من لحمتنا ويزيد من عطائنا ويزيد من خيرنا ويزيد من الفضل ويزيد من السلامة. نعم أيها الأحبة، ولكن لا بد ندرك، وهي نقطة ثالثة، أن مجتمعنا ليس مجتمعا مثاليا، ليس مجتمعا ملائكيا، إنما مجتمعنا كغيره من المجتمعات، فيه الخطأ وفيه الصواب. وينبغي للمصيب أن يكون عطوفا رحيما بالمخطئ وينصحه ويبين له، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين نصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قالنا: لله. قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين ولعامة منصح ولا تبخل بكل كليمة ترسخ رسوخ النقش في الجدران. والنصيحة ترى فن أيها الإخوة، ينبغي أن يكون دائما نتناصح في ذلك. تعمدني النصيحة، يقول الشافعي رحمه الله: تعمدني النصيحة بانفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماع. فينبغي أيها الإخوة أن نتعاون على تحقيق جماعة، على تحقيق طاعة الله سبحانه وتعالى، والاحتذاء بمنهج أهل السنة والجماعة، وأن نحذر ونحذر من أسباب الفرقة والاختلاف والشحناء والعداوة والتهم من بعضنا البعض، وعدم التفكر فيما قد يشكل بين الإخوان بين بعضهم مع بعض في ذلك الأمر، فإن ذلك فيه ضياع للمجتمعات. والإنسان ينبغي عليه أن يكون واضحا بينا، فالنبي صلى الله عليه وسلم بين ذلك الأمر في أكثر من أمر. النقطة الرابعة وهي أن الخوارج وأشباههم ردوا ما تنازعوا فيه إلى الله والرسول بما وقعوا فيه من التكفير والتضليل والفرقة والاختلاف، لكنكم حكموا آراءهم الفاسدة
وعقولهم الكاسدة، وزعموا أنهم على علم وهم والله على ضلالة. خوارج السابقين وكذلك اللاحقين، فوقعوا فيما وقعوا فيه، وقعوا في الفساد وقتل النفوس بغير حق. وهكذا جاء من بعدهم ممن خرج على ولاة الأمور وعلى أهل العدل بهذه الشبهة، بشبهة أنهم خالفوا الكتاب أو خالفوا السنة، والذين خرجوا هم أهل الخلاف وهم أهل المخالفة وهم أهل الخطأ، إنما هم هؤلاء الخوارج الذين رفعوا السلاح على ولاة أمورنا. والله عز وجل سبحانه وتعالى يبين، قال عليه الصلاة والسلام: من حمل عليه السلاح فليس منا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وقال الله: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. هذه البلاد بلاد مباركة بقيادتها الرشيدة وبعلمائها وبشعبها وبأرضها وسمائها، فأسأل الله العظيم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ووفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم اعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأعدائك في كل مكان فإنهم لا يعجزونك. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أيد بالحق إمامنا ولي أمرنا. اللهم ارزق البطانة الصالحة الناصحة التي تعينه على الخير وتدله عليه. اللهم وفقه ولي عهد لما تحب وترضى. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والتقوى. اللهم وفقهم وإخوانهم وأعوانهم وزراءهم لما فيه خير البلاد ومصالح العباد. اللهم اهدي أبناء لما تحب وترضى. اللهم اهديهم للحق والتقوى. اللهم ألف على الخير قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، ونجهم من الظلمات إلى النور رب العالمين. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك يا رب العالمين، واجعل عملهم صالح ولوجهك خالص. اللهم اجعلهم للمتقين إماما. اللهم اجعلهم للمتقين إماما. اللهم اجعلهم للمتقين إماما. اللهم وفقهم لخدمة البلاد ومصالح العباد. اللهم وفقهم لكل خير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ألف على الخير قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. أسأل الله لي ولكم مزيدا من التوفيق. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما لاح قمري وأورق عود. أسأل الله لكم التوفيق. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.